صوني عليا نجيب شي هذا ايفون اي كود اخويا. واش الاصدقاء، مرحبا بكم في فيديو جديد الخوت او vlog جديد. الخوت هذا الفيديو ان شاء الله غادي يطلع ناضي، لحقاش غادي نمشيو نصوروا في الجوطيه ديال المدينة ديال إموزار كندار. هاد الجوطيه الاخوان من احسن الجوطيات اللي كاينين في المغرب الخوت، كيكونوا فيها شي بياسات الاخوان ناضيين كيجيو من اوروبا. بلا ما نحرقوا المراحل الاخوان، خليكم مع الفيديو باش نكتشفوا شنو لقينا في هاد السوق الخوت. يلا الاخوان نخليكم مع الفيديو، مشاهده ممتعة. انتم اخوتي العزاز، احنا دابا حاليا في وسط مدينة إموزار كندار. هذا الاخوان هو ال centre ديال المدينة ديال إموزار كندار. دابا الخوت غادي نتوجهوا للمحلبه باش نفطروا الاخوان قبل ما تضرنا الشمس، الخوت. وديك الساعة عاد غادي نتوجهوا ان شاء الله السوق الاسبوعي ونصوروا لكم اللقطات في هذا الجوطيه الاخوان. خليكم معنا الاخوان. دابا واحد المحلبه هي حدايا هنايا، غادي نمشيو نفطروا الخوت وديك الساعة نتوجهوا لهذا السوق هذا. خوتي العزاز، من بعد ما فطرنا احنا دابا حاليا في الدخلة ديال السوق الاسبوعي ديال إموزار كندار الخوت. هذه هي الدخلة ديال السوق كما كتشوفوا ورايا راه فينا الخوت. هذه هي الجوطيه. خليكم معنا الاخوان، دابا غادي ندخلوا ونكتشفوا ونشوفوا شنو كاين. ها السوق الاخوان كي داير، شوفوا البياس اللي حاضر هنا. من تبغي صوني عليا نجيب شي. هذا ايفون اي كلود اخويا، اي كلود هذيك. شحال الثمن ديالو؟ فات ال chargeur هذا الكابلي راه ماشي هو هذا. هو لا هو. الله يحفظك اخويا. وإلا الطبلة تقدس المدينة كاملة، عندي هاد الغورة الله يحفظوني كتخرج على راسها حتى الدويل. ها هي عندي هاد الغورة هادي خرجوها جديدة الله يرحم الوالدين. شوف العلم معلم ولا سبحان الله العظيم. هاد الغورة اللي كنتكلم عليها فيها خطوة. هاد الغورة هادي اللي كنتكلم عليها. شحال الثمن ديال هادي اخويا؟ اخويا الله يرحم والديك. خويا غادي 300 درهم. الثمن ديال هادي اخويا؟ هذيك اخويا 250. 1000 ريال 1000 ريال. كما كتشوفوا اخوتي العزاز، السوق مازال خاوي شوية، مازال عاد كيعمر. نشوفوا هاد الصبر ديال هذيك هنا. راه الثمن ديال هادي اخويا؟ هادي 200 درهم الاخوان. ثمن تاع قالوا 100 درهم، راك عارف هذيك دابا هادي حنا عارفين شنو كاين باش هو دابا انا ما قديتش نزعم. قال 100 درهم. 80. شحال الثمن ديال هادي؟ الثمن ديال 40 درهم. شحال الثمن ديال هاد ال trottinette اخويا؟ شحال؟ 36. ها واحد الكاميرا الاخوان ديال نيكون، ولكن ما عرفتش واش خدامه ولا ما خداماش. ما بغات تشعل كاع. حتى السيد مول السلعة ما عرفتش فين هو. هاد sorry الاخوان ديال الديل الزرنقيه. شحال الثمن ديال هادي؟ 50 درهم الاخوان. شحال الثمن ديال هاد الكاميرا خويا؟ شحال ثمنها؟ الكاميرا خدامه؟ خدامه. زيد شغل عجبهم زرطت السلعة كاملة 100 درهم. الكوزينة مازال ليه. ها؟ هادو كلهم الاخوان 100 درهم. اللي لقى شي بياسه 100 درهم 100 درهم 100 درهم. الو شي السوق اللي لقى شي بياسه 100 درهم. الله يجيب السيسير اخويا. كما شفتوا الاخوان السبر ديالها 100 درهم، والله الا ناضيين بالله مازال جداد. كاين بعدا واحدة مازال بالتكيه ديالها ب 100 درهم. خوتي العزاز، ولهنا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. نتمنى هذا ال vlog هذا يكون نال الاعجاب ديالكم الاخوان، وما تنساوش تخلونا الاراء ديالكم، ونتشوفوا في فيديو قادم باذن الله.